تونس بياتي ودا ورا واخا داودا بياتي ورا واخا بياتي ورا واخا لا البرمول كذا البرمول. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يجزاك خير. لا تخيلات قبولك الله غنيش. سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله فيكم يا لا سامشيلك هذا واو شتيه عمرانة طلع طلع السلام عليكم. ستړي مې ځال سر شایست سر شایست Aí chega, pô. مداوت الطاقة براختار اللي يشيشتي والله بس ها؟